اليوم بغينا واحد الفيديو نتكلموا فيه على شي أحداث وقعت في مدينة الناظور. أن واحد الإنسان من هذوك الباعة المتجولين بالأمس بذكرى موت القرد الخنزير السفاح المجرم الحسن ابن القلاوي، الحسن الثاني الحمار. قبل كل شيء عاش الشعب، عاش الشعب. الجمهورية الديمقراطية هي الحل، وعاش الشعب. هاد ذكرى موت الخنزير الملعون الحسن الثاني وقعت فيها أحداث يوم 23. أن أحد الباعة المتجولين، يعني واحد الإنسان اللي ما عنده ما يدير، ما خدموه، ما لقيتو ليه خدمة، راه ماشي مشكل. خصكم تزيدوا واحد القضية، واحد النقطة بين قوسين المغاربة، راه ماشي اللي حاملي الشواهد هما اللي خصهم يخدموه، واللي ما قراش، راه الدولة اللي ما قراتوش علاش ما يخدمش؟ ما عندوش الحق؟ ماشي إنسان؟ راه خاص أي مواطن ما خدامش خرج اسيدي دير المظاهرات، طالب بالأعمال، ما تسناش يكون عندك ديبلوم، وديروا لنا هاد الديبلوم. نتوما باغيش تقريو الناس، ما باغيين ديروا حتى شي حاجة، وما باغيينش ديروا حتى شي حل. المهم نعود إلى الموضوع ديالنا. القوات العمومية زائد يعني ما فيها الأمن، مقدمية، جيتو ريبتو ليه داكشي اللي كيدير، خسر زبال ديال الفلوس مشات ليه، وفي الاخر شريتو في الكاميو ديال الجماعة أو ديال البلدية، وتكرفصتوا على السيد وكتدفعوه وكتسمعوه ديك الهضره الخايبه ديالكم. بغيت تحرموه من الرزق ديالو. راه قطعوا الاعناق، قطعوا الاعناق ولا قطعوا الارزاق. يا دوك المواطنين ديال الناظور، خرجوا. انت اللي خرجتي كتقول لنا عاش الحمار، كتعيش في الحمار، ما تتحشمش. انت كيخليو في دار بوك والحمار هو اللي صيفطهم لك، وكتقول عاش الحمار. الملك اخويا راه هو اللي صيفطهم لك. راه هذاك الامن راه في داك التاج كيرمز للعرش ديال اللي كيبرك عليه داك الحمار، واخا انا ما كنعترفش به. راه الشرطي يمثل الملك، يمثل الملك. القوات العمومية كتمثل الملك. العامل راه كيكون الملك. شكون اللي جا تكرفص عليك اخويا تما في الناظور؟ تكرفصوا عليك المقدمية والشيوخ ولا يعني القوات العمومية مع الناس ديال الامن. شكون اللي كيعين يعني صيفطهم لك القيد او الباشا؟ ياك يعني هما ياك كينفذوا الاوامر ديالهم. الباشا شكون اللي كيعطي الاوامر؟ كتجي من العمل. شكون العمل؟ شكون الرئيس ديال العمل؟ يعني هو اللي كيعطي الاوامر. العمل شكون اللي كيعينه؟ كيعينوا داك الحمار اللي كتقول انت عاش الحمار. والناس ماتت بهذه عاش الحمار وعاش الملك وما خدموا وما داروا حتى شي حاجه. وتقول كتالي عاش الملك تحل المشاكل. انا نقول عاش الملك ولا رجع للمغرب، ولكن عاش الحمار ما تنفعش. تجدودنا شحال عيش واش داروا؟ وكتقول عاش الملك يوركوا عليك. ما باقيش تقول عاش الملك راه يحلوا معك المشكل. بالعكس يعني لا. فهما طلبوا منه 100 درهم ديال الرشوه. 100 درهم لانه يعني كيشدوا منك الضريبه ديال الرشوه، لانهم هما خصهم الضرائب ديالهم اللي خصهم الرشوه، لان هذاك الحمار جوعهم. راه حتى هما ضحيه لينا جوعهم باش يوليو كلاب مسعوره تاكلك انت. المهم الحاجه اللي غنقول لك اخويا اللي تعرضتي لهذا الاعتداء، وجميع المغاربه اللي تعرضوا لهذه الاعتداءات، ما باقيش تقول عاش الحمار والله يبارك في عمرك. اليوم يوم الجمعة، الأئمة المنافقين ديال الجوامع علاش تبداو تدعيو للملك في صلاة الجمعة وتقولوا الله ينعل سيدي والله ينعل جدو والله ينعل بو الحمار تاع بو؟ علاش كتبداو تدعيو ليه؟ علاش ما تضامنوش مع هذا المواطن هذا؟ ولا كتسحبوا راسكم نتوما ما غاديش يدور عليكم الدور؟ الدور جايكم. كثير من المواطنين كيتعرضوا لنفس الشيء دائما ويوميا. وهذا في 1998 لما خرج الكوكايين في الشواطئ ديال المغرب، الكوكايين ديال محمد ديال الحسن الثاني، لان كانت كتسير المخابرات راه ديالو. واش عقلت ولا ما عقلتوش؟ هذاك الكوكايين راه ديال الملك، هذاك راه ماشي ديال شي واحد. داكشي علاش ما بين لا في التحقيق ما قالوش شكون مولاه وكيفاش. داكشي دار عصافير المحكمه. شنو المحكمه؟ هذوك بعد القضاة والمحامين اكلخ ما خلق الله بعدا كاع، لان داك البروغرام اللي كيقراو لهم باش يديروا مشروع تخرج حمير.
اخويا اللي مشيتي قريتي الدروه بين قوسين، اللي قرا الدروه ولا قرا التاريخ راه يعطيك التاريخ مغلوط. اللي قرا التربيه الاسلاميه راه ما غيقراوش داكشي اللي خاصك تقرا. اللي قرا وبالخصوص اللي قراو الدروه كاع سيروا عاودوا الوضوء، سيروا جدوا الوضوء لا نتوما اللي قراو التاريخ. نرجعوا للموضوع ديالنا اللي هو ان في 98 خرج الكوكايين ديال الحسن الثاني. انا كنقرا ديك الساعه في لافاك، والامن اللي عشناه وداك الارهاب اللي عشناه في الجامعه اللي خلانا ضيعنا بعض السنين في الجامعه بسبب هذاك الارهاب اللي عشناه، الارهاب ديال الحسن الثاني. في الصيف في سير رحال تلاقيت مع واحد الشخص يعني كان كيبيع وشري، قال لي انا ندير الكروسه ديال الهندي، بيع وشري في الهندي، ويدينا كاع عامرين حتى جاي طالب يلاه قريسي وداكشي، كيولوا كلهم داك لانك انت ماشي محترف. يلاه درت كروسه ديال الهندي، جبت الصنادق ديال الهندي حطيت بديت خدام كنبيعو باش نترزق. يعني غادي نصبروا هذاك النهار كنصور لك 40 درهم في النهار، 50 درهم في النهار. اش غدير لك؟ شنو غدير لك 40 درهم في 50 درهم في النهار في 98؟ ما دابا راه محالش يصوروها كاع. كنبيع في الكرموز ديال الهندي شويه كندوز طوموبيله مكتوب فيها يعني ديال الربينه ديال القيد، كيوقف كيخرج راسو من الطوموبيل كيقول لي هذاك الكلبه سير ديز لك الاتساع. ثم كيزيد كلام، واحد الكلام نابي، شي كلام اللي انا لا استطيع ذكره. هاد العبارات لا استطيع ذكرها لشدة قبحها. غتقول لي لا راه مدايسو راسو، لا راه خاصني نخرج مثلا نقول عاشا الملك وشوف هاد القيد اش دار ليا، والقيد راه مصيفطو للملك. مادام القيد تصرف خيب يعني الملك هو الحمار، الملك هو المسؤول. علاش هذاك القيد عايرني انايا؟ علاش يسب ليا والدي ويسب ليا العروق ديالي ويقول لي هذاك الكلب؟ انا كلب؟ طالب زعما وكيقراو في الاخر ديال العام وفي لافاك تقول له انت كلب؟ مواطن صالح تقول له انت كلب؟ واحد الشيء من عندي انا جات لعندك انت مول الناظور اللي كتقول عشا الحمار، وانت اللي كتقول عشا الحمار وكتبيع الببوش ولا ما كتبيع في هذا، غادي تجيك نفس الشيء. وراكم شفتوا الناس اللي خرجت 20 فبراير باش كطالب بالحقوق ديال الناس، كطالب بالحلول، وبغات التغيير، بغات اسقاط النظام، بغات الحقوق اللي ياخذ حقه. قلتوا لي انتم اصحاب الفراشات لا خلونا نبيعوا ونشريو ونطوا ضدهم. ماشي هذه ديال الفراشات، حنا كنا في الساحل البارد جراو علينا دوك الحمير بالعصايه ديالهم اللي انا كنسمي هذاك اللي كيهز العصا وهذاك القوه ديال التدخل السريع اللي كيسموه السيمي ولا شنو. اي انت راك حمار لانك كتنفذ اوامر الحمار، اذا انت اقل من الحمار درجه. هذه يعني ثم دوك اصحاب الفراشات بداو كيخرجوا لنا كيدفعوا فينا، سير لديه باش يدفعك على هذاك باش يضربك، سيروا لي يعطونا اتساع وناضوا لينا بواحد الصداع وبهاد المسائل حتى ما بقيناش كندوزو من ديك الجهه، ولينا كنصبروا في العصا وما ندوزوش من ديك الجهه. قال لك اسيدي لا نتوما ما خليتوناش نبيعوا ونشريو، وراه على قبلك الحمار، راه حيت انا لا خدمت غنشري من عندك، كنتي غتبيع بياسه غتبيع 10. انت اللي حلاق، الا خدمت انا راه غادي نكون نهار نجي عندك نحلق، ما غاديش نولي نشري زوار ونحيد مره في السيمانه. هادشي انا كنحكي على راسي ملي كنت باقي حاصل في ديك السجن الكبير اللي هو كانوا كيسموا والدينا في واحد الوقت بين قوسين كانوا كيسموا المغرب. كنقول لهم لا ما تقولوش المغرب، قولوا المغرب. لا راه كانوا على حق على صح، لان كاين ابو غريب وكاين المغرب. انا اخويا 40 عام وانا في الحبس ديال المغرب، لان ما عمرني حسيت بالحريه وبالتالي فهو حبس. ومن سجنك ثم اطلق سراحك لا يستحق الجزاء. نرجعوا للموضوع ديالنا. هذه هي المناسبه لنتضامن مع هذا البائع رغم أنه يقول عاش الحمار، ظنا منه أنهم سيردون له حقه إذا عيش الخنزير. الحقيقة الخنزير هو الذي رسلهم لإهانة المواطن المغربي الشريف. كنتمناو أن هذه الرسالة توصل للمغاربة، ما تبقاش تقولوا الحمار السادس، ما تبقاوش تقولوا عاش الحمار، ما تبقاوش تقولوا الله يبارك في عمر كلبي. انتخابات ما تمشوش ليها، ما تصوتوش، اي حاجه فيها الحمار ما يكونش ليه شي استعراض، ما يمشي ليه حتى واحد. واخا يبغيو يدوك بالقوه راه غيقول لك الكرام غيقدروا يديروا معك حتى شي حاجه. هذه هي المناسبه. اخرجوا يا عبيد البخاري.
اليوم الدور على هذا المواطن، وغدا الدور عليك أنت الذي تتفرج وتقول عاش الحمار، عاش المجرم، عاش الطاغية، عاش الكلب السادس. لنخرج ونثور حتى تحقيق الحرية والاستقلال الحقيقي، لأنكم المغاربة راه ما كانش الاستقلال، كان الاستغلال. راه فرنسا خلات النواب ديالها في المغرب اللي هما كانوا النظام الملكي. وباش غنختموا انني كنت في الرباط في ساحة البريد او في جميع الساحات، لان كانت عندي مجموعة النجاح الصعيد، وبالتالي حنا كنا واحد المجموعة ديال المناضلين. كنظنوا ما كانتش مجموعتنا حنا، كانت يعني مجموعات كثيرة. هادو ديال حاملي الشواهد اللي هنا في ميريكان ما لاقيينهمش. الاطور كتاكل العمود في المغرب وما لاقيينش يخدموا. واحد مسكين جاي عنده مع شي 53 عام من وجده ما خدموهش ومازال باقي كينهض المسكين وباقي يخدم. واش انت هذا خرجت ليه على حياته وبغيتي يقول لك عاش الحمار؟ ولا انت غادي يعيش هذا لا ولد لا بنت لا خدمه لا حتى شي حاجه لا دار لا حتى شي حاجه. هذا دمرتوا لي حياته. وانا وصلت 40 عام عاد خرجت من المغرب ودمرتوا لي حياتي. نعلبوكم بالكلب، ينعل جدكم يا الحمير اللي كتقولوا عاش الحمار، ينعل جدك الحموشي، ينعلبوك هذاك الحمار ديال بالقيران اللي دخلتي باش تبرد. طرح تخليها سخونه وخلينا نفرقوا باش نحلوا المشكل. ينعل جدك الكلب، ينعلبوك يا قرد يا بالكيدار. فكنا نردد دائما في امام ساحه البريد وامام مقر لا هذوك اللي لا عداله لا تنميه. يصطلح عليه بالعداله والتنميه، قال لك المصباح ولا ما يعني باش قال لك غادي يدير لكم الضوء، لا راه جا باش تحيد لكم الولا ورد لكم لامبات مثل الضوء غيحيدوه لكم. كنا نردد هي كلمه واحده، هذه الدوله فاسده، هي كلمه واحده، هذه الدوله فاسده. ثم كنا نردد عليك الامان، عليك الامان، لا حكومه لا برلمان. الوزارات مشات وجات، قتلتونا بالشعارات، مشاو زير وجاو زير، حتى واحد ما فيه الخير. لان علاش؟ لان الملك هو المشكل. ماشي المشكل في الحكومات ولا في مشات الحكومات وجات، ماشي المشكل في النظام الملكي. النظام مبني على الشفره وعلى النهب وعلى السلب وعلى القتل وعلى الاجرام. مناسبه اخرى انني نعاود نقول لكم راني احتفلت البارح بذكرى وفاة المقبور الخنزير الحمار الثاني، يعني الحسن الثاني الله ينعلو. ودابا كنقول لكم راه النهايه ديال محمد السادس الله ينعلو. نتوما يا دوك الحمير اللي كتمشيو كائمه وتبداو تقولوا عاش الحمار والله يبارك في الله ينعل جدكم تتوما عليه، لانكم خونه وكنتحمل مسؤوليتي في هذا الشيء. كلمه اخيره، عاش الشعب، الجمهوريه هي الحل. وفي فيديوهات آخرين سوف نناقش كيف يمكن أن نقوم بهذه الثورة المغربية جاية بغيتي ولا كرهتي، هي العياش ولا اللي ماشي عياش. تعياش خيانة اللي قال لك بأن راه حرية رأي، أنني خليني نقول عاش الملك. لا خويا ماشي حرية رأي، الخيانة ما عمرها كانت حرية رأي. الخيانة ليست وجهة نظر. عاش الملك راها كتعني الخيانة، ومن قالها فهو ضد المصلحة ديال هذا الشعب وضد المصلحة ديال نفسه وضد المصلحة ديال ولادو، وخائن وبيع الماتش. ترقبوا فيديوهات قادمة. ما غنقولش لكم بارطاجيو، اللي بغى يبارطاجي بارطاجي، اللي مابغاش يبارطاجي ما يبارطاجيش. هذا راه هذه امانه عندك. ملي كيوصل لك بحال هذا الفيديو دير انت فيديو، ماشي وانا نبارطاجي لك، ماشي ضروري انك تبارطاجي الفيديو ديالي انا. دير فيديو، خرج بفيديوهات، خرج بحركات نضاليه، خرجوا للشارع. لان انا ملي كنت باقي في المغرب راه كنت دائما كنخرج وكنت كنسبهم في وجههم. شي لان مره انا قال لي الخلي الباشا قال لي المشرع المغربي فعل ما فعل. قلت له المشرع المغربي غا حمار. قال لي كيفاش؟ قلت له لان كيسنن واحد القوانين اللي هي ضد المصلحه ديال المواطنين، اذا هذا المشرع المغربي غا حمار. هنا في امريكا الان خرجوا باش واحد القانون ديال ان السميك يولي هو $15 في الساعه، وراه قريب يطبق. هذا قانون. هاد الناس، هذا المشرع رجل، هذا سبع، هذا انسان في المستوى. هذا المشرع الامريكي، لان المشرع هو الشعب ماشي اللي كيحكمه. ثانيا القوانين، ها اوباما فون تليفون اللي كيعطوك 500 دقيقه مجانيه، تيعطوك تستقبل بزاف ديال الحوايج، وتليفون مجاني الا كان عندك دخل ضعيف. ها القوانين اللي كتخدم المواطن، ها الناس اللي حطوا القوانين ديال بصح. ورينا شي قانون حنا عندنا في المغرب اللي كيخدم المواطن.
ثم القوانين كلها ضد المواطن، كلها ضد المواطن. هاد القوانين اللي هنا في امريكا الا كنتي كتسوق سكران مشى لك البيرمي ومصيبه. الا كنتي كتسوق سكران غطلع الطوموبيل مع الديماري توقف عليك البوليس، مشيتي ما يعقلوش عليك. كاين تقدر تدوز فيها حتى الحبس. ها القوانين اللي كتخدم المواطن باش هذاك حتى واحد ما يصوب هو سكران باش ما يديرش الحوادث، باش ما يقتلش الناس. وانتما كيجي حتى شنو داير. انا وقف عليا بوليسي، قلت له شنو وقف عليا؟ انا ماني مجرم ولا انا واقش قاتل ولا سارق؟ واش عرفتوا واش قال لي ولا حتى قال لي سير قتل جيب غير الفلوس وجي. واش هذه دوله يعيش فيها بنادم؟ هذه الدوله يعيش فيها البشر؟ هذه ماشي دوله يعيش فيها البشر. سير اخويا كاع قتل قال لي جيب لي غير الفلوس وجي. استودعكم الله والى لقاء قريب، و تصبحون على جمهورية مغربية، أو يعني إن شاء الله في أقرب وقت نكون وفقنا جمهورية مغربية. إلى لقاء قريب. السلام.